مجلس النواب اللي قاعدين يضربوا في الملايين، واللي يشخر يشخر واللي راقد راقد، ينحيوا من شهريهم ويعطيوا ويعملوا معناتها صندوق للعباد اللي معناتها ما همش يخدموا، والشباب اشترهم الكلهم قارين ومترسين وفي الديار، معناتها يدخل ولد فلان وولد فلان، ولدك انت ما يدخلش، علاش؟ اعطيني السبب. نحيو البيستون الاكتاف، نحيو الاكتاف وعيشوا قد قد وخافوا من ربي واتقيوا ربي، وراي كل بداية لها نهاية. كما تحب انت لولدك الخير يا اللي في مجلس التاسيسي اللي تشخر، حب زاد الخير لجماعة اخرين، معناتها الاولاد تونس. وشبيه اولادنا ديما من اسفل السافلين، كي يجيو اولاد l'Europe يبداو يفرحوا بيهم ويدخلوا من غير فيزا، ونحن اولاد تونس ديما يصعبوا علينا. علاش ديما صعوبات في الرجال؟ وكيفاش باش يعرس هو؟ ياخذ شي مليون تلقى الكريم من 400 الفوق، ويقول لك مثلا هذيك اسمها مع الكري تدفع مثلا 400 و400 وباش تدخل، وماء والضوء وشنية مسكينة، وما يعطيش لأمه كما يقولوا قراتني في الاخر هكاكا. هي شنو الطرق؟ الطرق اختي العزيزة يمشيو قد قد، والتحية لله، والشبيبه الكل يلزمها تخدم، يلزم يعملوا معناتها الفلوس اللي دخلت والكل يعملوا حل للشباب. عليه مسكين شباب هكاكا ضايع، شباب يخمم في الموت في الانتحار، شباب يخمم في الهربه. عليه normalement خافوا من ربي واتقيوا ربي شوية، صح يخافوا من ربي.